يا رب يحفظكم ويحفظنا ويشفي كل مريض. قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروفة النهاردة هنوضح فيه الأعراض المؤكدة للحمل وإزاي من خلالها تقدري تعرفي إنك حامل، وما هي الطرق القديمة لمعرفة الحمل. وعشان تتعرفي على كل المعلومات دي بشكل أوضح، يلا بينا نروح لبروفة النهاردة. كيفية حدوث الحمل. يحدث الحمل بعد تخصيب الحيوانات المنوية للبويضات بعد انطلاقها من المبيض أثناء عملية الإباضة، ثم تنتقل البويضة المخصبة إلى داخل الرحم من خلال قناة فالوب، وبمجرد وصولها إلى الرحم يتم تعلقها بجدار الرحم، وهي العملية التي يطلق عليها اسم الزرع أو الغرس، مما يؤدي إلى ارتفاع مستويات هرمونات الحمل، وهذه الهرمونات هي الاستروجين والبروجسترون وهرمون الغدد التناسلية المشيمية البشرية HCG. تساعد هذه الهرمونات على تطور المشيمة والجنين، وكذلك دعم بطانة الرحم ودعم الحمل، وعادة ما تستغرق عملية الزرع من 6 إلى 12 يوم من التبويض، وقد ينتج عنها ظهور بعض العلامات والأعراض التي تجعلك تعرفين أنك حامل، في حين أنه قد لا تعاني بعض النساء من أي أعراض. كيف أعرف أني حامل بدون تحليل؟ دائما ما يكون هناك تساؤل لدى النساء، هو كيف أعرف أني حامل بدون تحليل؟ وللإجابة على هذا السؤال سنعرض لك أعراض الحمل المبكرة التي تحدث في بداية الحمل بعد عملية الزرع، والتي يمكنك من خلالها معرفة أنك حامل، وتشمل ما يلي: انقطاع الدورة الشهرية، الشعور بالألم في الثديين وزيادة حساسيتهما بسبب التغيرات الهرمونية، غثيان الصباح، وكذلك الغثيان في أي وقت من اليوم مع أو بدون قيء، زيادة التبول بسبب زيادة كمية الدم في جسمك أثناء الحمل، مما يسبب معالجة الكلى للسوائل الزائدة والتخلص منها من خلال المثانة، التعب والإعياء والشعور بالنعاس، وذلك بسبب ارتفاع مستويات هرمون البروجسترون، الشعور بالانتفاخ كما يحدث أثناء الدورة الشهرية، التقلصات، حيث قد تشعر بعض النساء بالتقلصات البسيطة في بداية الحمل، الإمساك، وذلك بسبب التغيرات الهرمونية التي تؤثر على الجهاز الهضمي وتسبب تباطؤه، احتقان الأنف، حيث قد تتسبب زيادة الهرمونات في تضخم الأغشية المخاطية في أنفك، مما يسبب انسداد الأنف، النزيف البسيط الذي يعرف باسم نزيف الغرس، والذي يمكن أن يحدث بعد ارتباط البويضة المخصبة ببطانة الرحم، التقلبات المزاجية والرغبة في البكاء بشكل غير عادي، الصداع، ووجود إفرازات سميكة وغزيرة يكون لونها أبيض أو أصفر. هناك بعض الطرق القديمة لمعرفة الحمل. بالطبع يعتبر اختبار الحمل المنزلي الذي يمكنك شراؤه من أي صيدلية هو الوسيلة الأفضل لتأكيد الحمل، ثم يليه إجراءات بعض الاختبارات والفحوصات المعملية. ولكن تتساءل بعض النساء، كيف أعرف أني حامل بدون تحليل من خلال الطرق المنزلية؟ فقد كانت هناك بعض الطرق المنزلية القديمة التي كانت تحاول النساء استخدامها لاكتشاف الحمل بواسطة البول، مع العلم بأنه ليس هناك إثبات علمي يؤكد هذه الطرق وفاعليتها. تشمل هذه الطرق التبول على القمح والشعير، واختبار البصل، واختبار الزيت، واستخدام الملح والكلور والمعجون. وكذلك كانوا يقومن بمراقبة المهبل، حيث كانت تعتقد النساء أنه قد يأخذ المهبل صبغة داكنة بسبب زيادة تدفق الدم في هذه المنطقة، وبالتالي يقومن بمراقبة لونه لاكتشاف الحمل. ولكن يجب عليك عند تعرضك لعلامات وأعراض الحمل الأولى والتي ذكرناها لك في هذا الفيديو اللجوء إلى إجراء تحاليل الحمل لتأكيد الحمل بشكل مناسب وآمن، لأن هذه الطرق القديمة
ليست آمنة وصحيحة ولا يوجد أي إثبات علمي لها، فلا ينصح بتجربتها. اختبار الحمل. يساعد اختبار الحمل على اكتشاف هرمون الحمل، وهو هرمون HCG الذي يساعد على اكتشاف الحمل وتأكيد حدوثه، ويمكن اكتشافه من خلال تحليل البول المنزلي، ولكن قد يظهر بعد فترة من الحمل تصل إلى حوالي أسبوعين تقريبا، بينما يمكن أن يظهر هرمون HCG في تحليل الدم، وهو تحليل الحمل الرقمي في وقت مبكر جدا من الحمل، ممكن بعد 8 أيام تقريبا. فعندما تزيد نسبته في التحليل عن 25 ملي لتر لكل وحدة دولية يتم تأكيد حدوث الحمل.